تعال هلا. نائب ضابط غالب جبار حسن المنسوب الى معمل ميدان 42، معلم رهط الرشاش RPK الرهط حافظ التفتيش سيده. وحق الحسين ابو عبد الله عبده هذا رب عليها اشتاف العباس. اي صدق شو احكي وياه؟ شو؟ اقول له تدري وحق الحسين منا اليوم ما طفرت بالحرام 4 امتار طفرت. اخبار يا عسكري، هي العسكرية كانت اخبار خليل، ماكو عسكري راخي، ماكو راخي، انت درع فرقه درع شلون راخي؟ عيد خل عيد ابو حيدر. قبل العياره هسه حلو نتناقش لعب بكرسي، حبيتك على كرسي، يلا يلا طب الحمام، يلا طب الحمام، يلا ابو العياره انا بالولد ويا طب الحمام، انت ايش تقبل؟ زين انت شو تسوي؟ يلا ما نفتح الشحن.